السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله واصحابه اجمعين. بصي يا بنات، النهارده لو انتي جربتي طريقة البطاطا دي خلاص هتعتمديها وتعمليها على طول لولادك. هنعملها بصوص الكراميل تحفة. اول حاجة هنسمي الله. هتجيبي كمية البطاطا اللي انت هتعمليها، هتغسليها كويس جدا وتسيبيها لغاية اما تنشف، وبورقة من بتاعة الكراسة او ورقة زبدة، وتبدأي انك تدعكي القشرة بتاعتها. احنا عاوزين قشرتها تكون نظيفة جدا. بعد ما انا دعكت قشرتها كده ونضفت معايا، هبدأ اجيب السكينة واقسمها بالنص على الرخامة او على ايديكي زي ما انتي عاوزة. هنشيل الاطراف دي وبعدين هنقسم البطاطا بالنص كده. بعد ما احنا هنقسمها بالنص، هنبدأ ان احنا نعمل فيها فتحات على وش البطاطا من النص كده. تمام يا بنات، هتجيبي بقى السكر بتاعك وتبدأي تجهزي الصينية. هجيب الصينية وابدأ ارص كمية البطاطا اللي انا هعملها. شوفي بقى انت عاوزة تعملي كيلو، كيلو ونص، اتنين، حسب عدد افراد اسرتك. بعد ما انا هبدأ ان انا اعمل الشوط دي، هبدأ ان انا ارصها في الصينية، وابدأ ان انا ارش على وش كل بطاطا سكر. تمام. ده صوص الكراميل اللي هينزل بقى مع الصوص بتاع البطاطا. الله على جمالها. بعد ما انا خلاص خلصت شقوق البطاطا كلها، شقيت البطاطا كلها ورصيتها في الصينيه، هبدا اجيب كوبايه ميه وادوب فيها معلقتين من السكر. بعد ما دوبت معلقتين السكر، هبدا ان انا انزل بالميه على البطاطا. هنرفع البطاطا على البوتاجاز على نار عاليه اول 10 دقايق، وبعدين هنهدي النار ونغطي عليها ونسيبها بقى تستوي براحتها. الطريقة دي يا بنات بديلة لسلق البطاطا العادية، بتنزلي معاكي صوص كراميل وطعمها بيبقى حلو جدا ومغذية جدا لولادك. شايفين الجمال؟ شايفين الصوص اللي نازل منها؟ بعد ما خلاص نزلتها من على النار، هبدأ اللي انا اقدمها. شايفين صوص الكراميل يا بنات؟ تحفة. رشة سمسم كده وقدميها لولادك، هتعجبهم بإذن الله. يا رب النهاردة تكون حلقة خفيفة عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.